شيرين استني، هلأ بتقولي شو بدك من منار. انت ما بتعرفي اصل الموضوع. بدي خبرك شغلة مهمة، بس صدقيني بوعدك عن قريب الكل رح يعرفوا حقيقتك. قولي شو في؟ شو صار لك دايخة شي؟ منار امرأة بنتي ردي علي. يوميا 6:45 المساء على MTV.